انا البقايا د الماكلة اللي سكنت في الثقبه ديال الدرسه. انا معكاز وما غاديش نتحرك من هنا حتى تستعمل غسول الفم اللي غيجري عليا. انا التهاب اللثة، والسر باش تحيدني ماشي هو تحك بالجهد وتخرج ليا الدم. السر هو تميل الشيته 45 درجه ودير ليا ماساج بحال كتجري على البكتيريا بالخاطر. انا الحجر ديال الحلاقم، انا اللي كنعطي ديك الريحة المجهده ديال الخنز. اش هادشي؟ الماء والملحه؟ لا لا، انا ما كنحملهمش. صافي انا غادي بحالي. انا ديك الطبقة البيضاء اللي فوق لسانك ومخليه ريحه فمك بحال الواد الحار. مالك كتغسل غير سنانك ومخليني انا؟ راه خصك تحك لسانك المعلم لا بغيتيني نحيد. انا البقايا ديال الماكلة، عاجبني الحال مخبع بين سنانك حيت الشيته ما كتوصلش ليا. وليتي كتستعمل خيط السنان، صافي مشيت فيه. ايوا شتي على فضيحة. تهلا في سنانك ولسانك، راه الريحة الخايبة كتجري على الحباب. وبارطاجي الفيديو مع داك صاحبك اللي ريحه فمو محشماه.